عسلامة ومرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا بألف خير وانتم تتفرجوا في فيديو اليوم. اليوم باش نعملوا بعضنا مرقة جلبانة باللحم، ان شاء الله تعجبكم، ان شاء الله تجربوها. ما تنساوش تعملوا j'aime للفيديو، abonner لل chaîne YouTube نتاعي. باهي، بما اني باش نعمل باللحم البقري donc استعملت الكوكوت. انا اي ماكله تعمل باللحم راني طيبها في الكوكوت فيسع فيسع واللحم يطيب في حقه معناها. باهي، قرب لكم الكاميرا باش تشوفوا اكثر. حطيت زيت زيتونه وبصلة صغيرة قطعتها هكا en petits morceaux باش تذوب معانا، وحطيت 4 طروف اللحم، bien sûr حسب افراد العائلة نتاعكم. هكا juste نقليهم شوية مع الزيت والبصل، وبعد نبدا نفوح على روحي. بعد ما تقلى اللحم والبصل باش نزيد شوية ماء. بسم الله، حطيت برشا انا لما حالة تو تعملوش كيفي، الله غالب حطيت برشا. donc juste زدت الماء باش نحط الطماطم نتاعي وتتحل فك الماء. باش نحط مغرفه هكا نتاع ماكله مكومه طماطم معناها concentrée. donc كيما قلت لكم حطوا اقل مني الماء، ديتا ويحب لها برشا وقت باش تتقلى. بالنسبة للتفويح، مغرفة كركم، مغرفة مكومة كيما هكا فلفل احمر، باش نزيد عليها شوية خاطر ما طلعتش مكومة بالسمح voilà، وشوية ملح بالطبيعة voilà، وشوية فلفل اكحل بالطبيعة. نخلط هذا الكل مع بعضه ونخليها تتقلى. بالطبيعة تقلي على نار هادية، ديما على نار هادية باش الطماطم ما تتحرقش ولا الفحات ما يتحرقوش، surtout فلفل الاحمر. فلفل الاحمر راهو يتحرق بسهولة في التقليه، فما اللي يحطوه déjà فما اللي يحطوه بعد التقليه فلفل الاحمر خاطر يتحرق. اوكا انتم على نار هادية وتفقدوا، sinon حطوه بعد ما تقليو voilà. دخلت كل شيء مع بعضه. تو ما عليا كان نغطي الكوكوت بسم الله ونخليها تتقلى، بعد نرجع لكم. باهي، هوني بعد ما تقليت معايا الطماطم باش نزيد باش نمرق بسم الله، باش نمرق. تو لانيش نحط لا جلبانه لا بطاطا، juste باش نغطي الكوكوت تو بالكدا، باش نخليها 4 دراج مسكره، معناها باش نسكرها 4 دراج، ربع ساعة، 4 دراج هكاكا باهيين، juste باش يطيب اللحم. بعد ما يطيب اللحم في ال4 دراج هذوكم نحلو الكوكوت ونرميو الخضرة نتاعنا اللي هي البطاطا والجلبان. هوني حليت الكوكوت بعد 4 دراج باش نحط البطاطا نتاعي. déjà اللحم طايب معناها مريقل، juste نحط تو البطاطا. عملت زوز هكا، زوز كعبات بطاطا قصيتهم على 4 بسم الله. وش نحط الجلبانة نتاعي، bien sûr غسلتها مليح مليح ومش نحطها. باش نزيد نمرقلها شوية المرقة، نخليها تطيب على نار متوسطة لينك البطاطا نقرصها معناها نلقاها طايبة، والجلبانة كيف كيف ما تاخوش كلي برشا وقت. هي هوني كيف كل شيء طاب كما تشوفوا، كل شيء طاب، بطاطا جلبانة لحم كل شيء. باش نرمي فلفل بالعبيد، الفلفل هذا يبنن برشا الجلبانة، أبن من الفلفل الاخضر اللي تحطوه معناها يبنن برشا الجلبانة. وكيف كيف هكا رشة من فوق معدنوس، تبلاش معدنوس مش برشا، يسيبك النكهة نتاعو. كهو خليها تقر زيتها بالكدا وبعد نطفي عليها. كهو صحة وبالشفاء اللي مش يجربها، وجربوها بالفلفل بالعبيد وتشوفوا البنة نتاعها.